3 حيوانات مذهلة تعيش بلا دم. الآن سيحاول الشيطان منعك من إكمال الفيديو. تغلب عليه بوضع لايك واستغفر الله في التعليقات. المركز الأول، نجم البحر. نجم البحر مخلوق بحري غريب، لا يمتلك دما ولا قلبا. يستخدم الماء الذي يدخل جسمه بدلا من الدم لينقل الأكسجين والغذاء إلى خلاياه. المركز الثاني، دودة الجليد. تعيش هذه الدودة في مناطق شديدة البرودة داخل الجليد. لا تمتلك دما لأن جسمها يحتوي على مادة خاصة تمنعها من التجمد حتى في أقصى الظروف. المركز الثالث، خنفساء السلحفاة الذهبية. تعرف بلونها الذهبي اللامع الذي يشبه المعدن. دمها شفاف تماما لأنها لا تحتوي على خلايا دم حقيقية مثل باقي الكائنات الحية.